لا تقطع تناول السكر والحلويات من أجل صحتك. معقول يا دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهد الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن موضوع في غاية الأهمية، هو قطع تناول السكر والحلويات بطريقة مفاجئة وبطريقة سريعة، وما هي أضراره على الجسم. وقبل ما نبدأ حلقة اليوم، الحلقات القادمة بإذن الله تعالى سوف أخصصها عن أسرار قطع تناول السكر بطريقة صحيحة وبدون أذية على صحتك وعلى جسمك، عن أضرار السكر الكثيرة والجديدة نتعرف عليها، يوجد أضرار جديدة، وعن ما هي علاقة تناول السكر ومضاعفات ما بعد كورونا. وخلنا نبدأ حلقة اليوم. كثير منا وأنا منكم يحب يحسن من صحته ويبحث عن حلول لمشاكل كثيرة، ومنها تناول السكر وسلبيات تناول السكر والحلويات وأخطارها على جسمنا. ونجد محتويات وفيديوهات كثيرة على السوشيال ميديا تشرح لنا أسباب وأخطار تناول السكر والحلويات، ويجب قطعها فورا. يعني يأخذنا الحماس وتدغدغ مشاعرنا هذه الفيديوهات، وتحس نفسك كأنك علاء الدين وعندك المصباح السحري، وتطلب من المارد قطع تناول السكر والحلويات من يوم غد وبطريقة نهائية. طبعا هذا شيء جيد، ولكن إخواني الكرام، خلينا نتخيل الصورة التالية الأخرى، إنه العقل القائد العام للجسم والأعضاء الأخرى في الجسم عرفوا بمشروعك هذا المفاجئ، فعقدوا اجتماع وبطريقة ساخرة وهزلية يشاهدوا المسرحية التي سوف تقوم بها من يوم غد. طب ليش دكتور هذه النظرة السوداوية لهذا الموضوع؟ لأن إخواني الكرام، من خلال تجربتي وأنا صار لي 5 أشهر قاطع تناول السكر والحلويات بشكل نهائي، لم أتناول السكر والحلويات، مررت بهذه التجربة، وأعرف أنه إذا أنت بدأت بقطع السكر والحلويات بشكل مفاجئ وبشكل سريع سوف يؤدي إلى مشاكل كثيرة. وخلنا نتعرف على هذه النقاط. أول نقطة، أنه تناول السكر هو عبارة عن عادة غذائية يومية مرادفة بين قوسين لإدمانك، أو عفوا لإدمان المخدرات. فهو السكر مادة يعني يتعود عليها الجسم لفترات طويلة. أنت تتناول هذا السكر فتأخذ قرار بقطعه ثاني يوم، هذا شيء غير منطقي، لأنه جسمك تعود على هذا السكر. جسمك يفرز عمليات كيميائية أخرى مرادفة، مثل إفراز هرمون اللذة أو هرمون السعادة الدوبامين، وهو الذي ينطيك الشعور بالسعادة والانبساط تحصل على الكيف مثل ما يقولونها بطريقة سريعة وبطريقة رخيصة. فعند أخذ قرار إيقاف تناول السكر والحلويات بشكل مفاجئ سوف تقوم بعملية ثورة داخل جسمك، وهذا اللي ما راح يسمح لك به لا عقلك ولا جسمك ولا الجهاز العصبي. ليش؟ خلينا نتعرف على هذه النقاط بطريقة سريعة. أول شيء، أنه قطعك للسكر والحلويات بطريقة مفاجئة سوف يوقف ضخ الطاقة اللي احنا نأخذها من هذه الحلويات وهذا السكر. فسوف تحس بشكل مباشر وعن طريق تجربة أنا مريت بها، سوف تشعر بالنقاط أو الحالات السلبية التالية على صحتك النفسية. أول شيء، الشعور بالحزن، الشعور بالكآبة، العدوانية، العصبية الزائدة، بالإضافة طبعا إلى أنه تصير حالتك النفسية متعبة، تفقد للطاقة، تفقد النشاط، كأنه يسحبوا منك البطارية. فهذه أول العلامات. ممكن أنت تصمد يوم، يومين، 3 أيام، 4 أيام، لكن إخواني الكرام ثقوا أنه بعد أسبوع زمان سوف تظهر هذه العلامات، وهي علامات
يسموها قطع السكر والحلويات، لأن أنت سوف تحس بهذه المشاكل للأسف. ولذلك العقل سوف يقوم أيضا بالاتحاد مع السكر والحلويات، وكلهم يتفقوا على إفقادك أو تخسيرك هذه الثورة الصحية التي أنت تقوم بها. وأنا ذكرت هذه الأمور في فيديوهات سابقة، أنه يجب أن تتعامل مع تناول السكر كتعاملك مع تناول الهرمون للعلاج مثلا. فكورس الهرمونات أنت ما تقدر تخرج منه إلا بطريقة تدريجية، يعني ستيب باي ستيب. يعني احنا ما نقدر نكتب للمريض انه ما تستعمل الهرمون او تقطع الهرمون بشكل مفاجئ. يجب ان تخفف الدوزات وتخرج من علاج الهرمون. مع السكر نفس الشيء، يجب ان نقطع السكر بطريقة تدريجية. كيف نقطع السكر بطريقة صحيحة وصحية وبدون تعب كما عملت انا؟ لان انا الان والحمد لله صار لي 5 أشهر بدون سكر وحلويات نهائيا. سوف أتحدث عنه بإذن الله تعالى في الحلقات القادمة، ولذلك ادعمنا بلايك جميل وبتفعيل الجرس والاشتراك بالقناة لتصلك جميع هذه الفيديوهات ولتشجع المحتوى الطبي الهادف. طبعا وبعد إفشال ثورتك الصحية سوف تعود لتناول السكر والحلويات، ولكن بكميات أكبر، وسوف يعني تؤدي إلى زيادة مشاكلك الصحية وزيادة وزنك وتجمع الدهون بشكل أكبر. ولذلك لأنه لم نتعامل بطريقة صحيحة ولم نقطع تناول السكر بطريقة صحيحة وعلمية، وانجرفنا وراء الفيديوهات الكثيرة المنتشرة التي تغرر بنا بأنك اقطع السكر، اقطع الحلويات، اقطع الخبز، اقطع الهواء، اقطع كل شيء. طب هذا الشيء أيضا يؤدي إلى كما ذكرت سابقا حالة نفسية صعبة، تؤدي إلى مشاكل داخل البيت، تؤدي إلى مشاكل في العمل، تؤدي إلى مشاكل في المجتمع. تقول لي طب ليش دكتور هذه الأمور كلها؟ كما ذكرت سابقا يا أخوان الكرام، تقليل كمية السكر أو قطع السكر بطريقة مفاجئة هذا يسوي صدمة في الجسم، صدمة للعقل، لأن السكر مثل ما ذكرت يساعد على إفراز هرمون السعادة واللذة، والعقل مكيف والجسم حتى مع ضرره ولكن تعود على نمط غذائي ونمط حياتي معين. ولذلك عندما تقطع هذه الإمدادات من الطاقة حتى لو ما استغليتها، ما هي مشكلة السكر إنه هي عبارة عن طاقة وإحنا ما نستغلها، وعند ما تستغل هذه الطاقة يقوم بتجميع الدهون والحالات السلبية. ولذلك يجب قطع السكر مرة أخرى بطريقة تدريجية وبدون أضرار على الحالة النفسية، لكي ما يسبب لك مشاكل اجتماعية من نرفزة ومن عصبية ومن حالتك النفسية التي تكون سيئة ويؤثر على عملك. ولذلك في الحلقات القادمة نتجه ونتعرف على السلبيات الجديدة التي ظهرت من خلال تناول السكر، ونتعرف في الحلقات الأخرى على كيفية قطع السكر بطريقة صحيحة وغير مؤذية للجسم. أحبكم بالله، وإلى الحلقات القادمة.